اوعى تتكسف ان انت تقول انت بتفهم في ايه وعارف ايه وايه الحاجات اللي انت تعبت عشان توصل لها. ما تتكسفش ابدا وتقول انا كده ممكن الناس تفتكرني مغرور، لا خالص، انت الحاجات دي انت تعبت عشان تحصل عليها. ناس كتير ما عندهاش الحاجات دي، فتكلم عنها وقول انا بعرف اعمل كذا. وبدل كمان ما تتكلم، خلي افعالك اللي هو شغلك يتكلم انت بتعرف تعمل ايه. ما تتكسفش ان انت تقول انت بتعرف تعمل ايه.